كودية اللي هي عليها الأكواد اهو. الكود اللي عليها تكتبه عليها 22 عليها مثلا 22 كيلو، 103، 104 مثلا 100 كيلو، 102، 1 كيلو. تمام. الملونة اهي والكودية اهي. تمام. نيجي لحاجة اسمها بحث الداتا شيت. الموقع ده الجزء الاونلاين مربوط بموقع اول داتا شيت. اي سي هيقابلك في المخططات هتكتب رقمه هنا، وليكن تي جي اي مثلا 1040 اللي هو اي سي الفحص زي ما احنا قلنا. ظهر لنا هنا هو اول واحد. تمام. مش بتاع الفحص، اسف، بتاع اللي كان بص بين الوحدات اهو. وبنحمل الداتا شيت بتاعته. تمام. وكل حاجة موجودة بأمر الله لأنه أونلاين. القطعة ديت أونلاين موجودة على طول. لكن الجزئية الأوفلاين بقى نيجي للشغل التقيل. نرجع أهو. المحرك، الفتيس، الفرامل، العدادات، الرئيسي اللي هو الجي ام، الاف ار، الام اس اف، تي سي او، تي ام اف، تي ام بي، والاتش ام. تعال كده مثلا نختار الجي ام اهو. الاعطال بتاعته كلها. عاوز تبحث بالكود اكتب الكود وابحث. تمام. طب احنا جبنا العطل، عاوزين نشوف الفيش اهي. الفيش اهي. نختار هنا اكس 14، اكس 2، اكس 20، وهكذا. كل الاكسات بتاعت الجي ام اللي احنا هنشتغل عليه. طب المخطط حاجه زي كده اهي. بقول لك بي تي اس 660 اللي هي الاوت بوت بتاع دايره البي تي اس 660، ومزودينه بنظام التكبير عشان نبقى عارفين الخطوط من والى عامله ازاي. والبورده الكونتيننتال والبورده الفي دي او اللي هي السيمنز. حاجه زي كده وحاجه زي كده. الدوائر كلها بمخططاتها وصور البورده كمان. الفولتيات معانا احنا عاملينها بحريه كده عشان يبقى انت عارف الفولتيات كلها منين وفين. تمام. مثلا بيقول لك اهو جي ام كونتيننتال بي تي اس 716 و724 اهي. المخارج منين لفين وهكذا. تمام. تعال نشوف مثلا الفتيس اهو. اكواد الاعطال برضه نبحث برقم عطل. تمام اهو 3021 قال لك قطع بسلك صمام الضافر اللي هو الريش، بل في الريشه الاولاني الام اس 2. تمام. طب عاوزين الفيش اهي. الاكس 1 بتاع كنترول الفتيس بترتيب البنن. تمام. عاوزين اكس 2 اهي. كل خط جاي منين وترتيب برضو البن من على البوردة من جوه لحد بره. شغل متعوب عليه بفضل الله، وان شاء الله كل 3 شهور في تحديث. المخطط اهو بيقول لك 30A و30B مخطط دايرة الباور. طب تعال نشوف مثلا البي تي اسات والانبوت اهي. ده بيقول لك المداخل اللي جايه عشان تشغل دوائر البي تي اسات اهي. في رسومات عاديه ورسومات ورقه وقلم بالمسطره. تمام. بس شغل موثوق بامر الله. الاتش سي 157. تمام. كل الدوائر بفضل الله. وفي البورده اللي هي الجي اس بي اس اتش 2 اللي هي الباور شيفت 2 اللي هي الاوتوماتيك. دوائر الويك اب لاين وكل حاجه. البورده اهي. 30 23 فولت كور. الخانة بتاعتها بس بتكبر. تمام. خط بوردة زي ده كده. خط الخمسة اللي تحت. خطوط البوت.
المفتاح اللي تحت بالفولتيات بتاعته، خطوط داخلية في البوردة الباور شيفت، وهكذا كل شيء ان شاء الله. وفي الخباص كابينة اف ار فيش مخطط بوردة. تمام ان شاء الله. دي بقى خانة المساعد الذكي، ان شاء الله تسأله على اي عطل هيجيبهولك، وان شاء الله هيبقى اي عطل خارجي وعطل الكتروني اللي هو الانترنال فولت ان ذا بورد، يعني لو اعطال الالكترونية داخل البوردة نفسها. ان شاء الله اي حد محتاج اي حاجة من الحاجات دي كلها كلمني بامر الله على الواتس. والسلام عليكم.